السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا في البداية كده عايزة اشكر كل اللي تابعوني في القناة، ربنا يبارك لهم يا رب. كل اللي اشتركوا في القناة، المشتركين الجداد معايا ربنا يكرمكم يا رب، وشكرا على اشتراككم في القناة، ويا رب اكون عند حسن ظنكم ان شاء الله. يلا بقى نبتدي الوصفة بتاعتنا. النهاردة هعمل فراخ المشوية معاكم من غير ولا فحم ولا فرن ولا اي حاجة. يلا نسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه انا جبت الفراخ كده وغسلتها وعملت لها محلول ناقع جميل كده، ليمونه مع معلقتين من الملح في ميه كده، ومعلقه سكر ونص كوبايه خل. هسيبها كده لمده ساعه بس. وهنا بقى انا بعد ساعه كده رحت مصفيه الفراخ معايا كده في مصفى، ونبتدي بقى نعمل التتبيله بتاعتنا. تتبيله سهله جدا وخطيره في نفس الوقت، طعمها تحفه بصراحه، احلى من الشوي بتاع بره خالص. تتبيله خطيره اكنك جايبه الفراخ من بره من محل كده المشويات. هنا عباره عن بصله، قرن فلفل، 3 حبات من الطماطم، 3 فصوص من الثوم، 5 معالق من الزيت. هنا بقى التوابل بتاعتنا، هنشوف بقى هنحط ايه. هنا ربع كوبايه من الخل، كل دوت هنحطه في الكبه كده ونضربه مع بعضه. وهنا ليمونه متوسطه كده. الليمون من الحاجات الاساسيه في الوصفه ديت طبعا، وهو جميل قوي في المشويات وبيدي طعم جميل قوي في الفراخ. هنا بقى التوابل بتاعتنا عبارة عن ملح، معلقتين من الملح، معلقة ونص من فلفل اسمر، كزبرة ناشفة، قرفة، توم باودر، بصل باودر، كاري، معلقة صغيرة من الكركم. كل حاجة معلقة صغيرة ما عدا الملح والفلفل، معلقة ونص فلفل ومعلقتين من الملح. وطبعا الملح دوت على حسب بقى، يعني تذوقك انت بتحبي ملح، الملح زيادة ناقص كده يعني. هنا هضرب بقى كل المكونات بتاعتي ديت في الكبة كده. انا مصفية طبعا الفراخ، لازم تكون الفراخ ما فيهاش مية خالص. نقعتها لمدة ساعة بس وصفيتها كده في المصفى، تنزل كل المية اللي فيها، ولو فيها مية نشفيها بمنديل مطبخ برضه عشان ايه تتشرب كده التتبيلة جواها. هنا انا ضربت اهو الخلطة كده بتاعتنا، التتبيلة الجميلة قوي ديت وريحتها تحفة بصراحة. وفتحت كده الفراخ فتحات كده في الفراخ عشان التتبيلة تدخل جوه اللحم كده والجلد. فتحي كل الفراخ. وهنا هنزل بقى بالتتبيلة الجميلة ديت على الفراخ كده. ريحتها بصراحة مش قادرة اقول لكم على ريحتها يا جماعة، والله بجد جربوها ان شاء الله تعجبكم. ولا شواية ولا فحم ولا اي حاجة في الفرن هحطها، وهتطلع زي بتاعة المحلات المشويات بالظبط. هنا كده بقى هدخل كل التتبيلة ديت كده جوه الفراخ، هدخلها جوه الجلد وجوه الفتحات اللي انا عاملاها ديت. عشان كده انا هبيتها كمان في التتبيلة ديت. هو من الافضل ان انت تبيتي فراخ الشوي ديت بالخصوص ليلة كاملة في التتبيلة. لو مستعجلة يبقى ساعة، من ساعة لساعتين، عشان تلحق بس تتشرب من التتبيلة. هنا هو الفراخ كلها اتشربت كده من التتبيلة. هغطيها بقى باسترتش كده، وهحطها بقى في التلاجة ليلة كاملة. تاني يوم ان شاء الله هعملها معاكم واوريها لكم بإذن الله. ولو عجبكم الفيديو لحد دلوقتي ما تنسوش اللايك طبعا، لو انت لسه جديدة في القناة، ياريت تشتركي كده في القناة وتشرفيني باشتراكك. ان شاء الله الوصفات تعجبكم وتجربوها بإذن الله. هنا كده بقى تاني يوم بعد ما الفراخ بقى باتت ليلة في التتبيلة كده، هجيب صاج كده بتاع الفرن، مش هدينه اي حاجة خالص. هرص بقى فيه الفراخ بتاعتي كده. انا جايبة كلها اوراق فراخ، مش جايبة فرخة كاملة يعني احنا بنفضل الوراك كده. هرصها بقى كلها كده في الصاج. مش هندهن اي زيوت ولا اي حاجة، لان احنا حاطين في التتبيلة زيت. حاطة 5 معالق من الزيت تقريبا. ونرص كده كل الفراخ. هو الصاج طبعا كبير عليهم شوية، بس افضل طبعا عشان كل قطعة تتحمر كده وتاخد تسوية كده، ويوصل لها درجة الحرارة كده كلها.
كده انا بقى ايه رصيت كل الفراخ اهو في الصاج. عندك شبكة حطيها فوق الصاج دوت ورصيها على الشبكة، طبعا هتبقى جميلة برضو، بس انا ما عنديش شبكة هعملها بالطريقة ديت، وديت كمان جميلة جدا. طلع الفراخ جميلة ومقرمشة كده وطرية جدا من جوه. هدلق بقى كده، هفضي كل التتبيلة اللي اتبقت ديت على الفراخ كده على الوش، عشان تاخد برضو الطعم والريحة بتاعت التتبيلة وهي في الفرن. ومش عايزة اقول لكم بقى ريحتها كده في الفرن، انا مسخنة الفرن من قبلها بربع ساعة. لازم تدخل على فرن سخن يا جماعة عشان ما تنزلش مية. هنا بقى غطيتها كلها، وهنا بقى بعد ما طلعت طبعا بصوا شكلها تحفة ازاي. انا حطيت فحماية كده في وسطها، حطيتها جوه الفرن تاني. هنا ده شكلها بقى بعد ما طلعت بجد والله خطيرة. بصوا منزلة دهون قد ايه، لان عندي الوراك هنا انا جايبها كبيرة، حجمها كبير شوية. بصوا شكلها والله تحفة، الكاميرا ظالمة الشكل، والله طعمها وشكلها تحفة بجد. بصوا لسه سخنة اصلا، واصلا انا ماسكاها بالراحة خالص لان هي دايبة خالص. بصوا بجد شكلها يفتح النفس والله، يا ريت تجربوها كده وتقولوا لي في التعليقات ايه رأيكم فيها وفي طعمها. ادي شكلها بعد ما خلصت وغرفتها اهو. عملت جنبها سلطة خضار، وعملت جنبها بطاطس محمرة، وعملت مكرونة بالصلصة. حابة تعملي جنبها رز بسمتي، حابة تعملي جنبها رز بالخضار برضو بتبقى جميلة جدا. بص شكلها والله تحفة تحفة. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وتقولوا لي رأيكم في التعليقات ايه. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.